أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر؟ أتعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر؟ أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر؟ أعزك أني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر، وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الأنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر.